عندي خبر يفرح، العملية تاع رجلو اليمنى راهي نجحت. كيف رجلو اليمنى؟ انا قلت لك رجل اليسرى. واش من رجل اليسرى؟ ياك وليدي عنده opération على يدو. ما تخافش ما تخافش، هذه اول عملية تاعك، دوك تجوز وما تحسلهاش. بصح انا مانيش خايف. ماش نهضر معاك، انا نهضر مع روحي. خممت تنتحر من قبل؟ اه. وانا ما انتحرتش. يا ودي خفت من هضره الناس. يا ودي ما ديش على هضرة الناس. دير واش قال لك راسك، هذا قلبه راه حابس، كيفاش مازال له حي؟ يا ودي انت اللي حابس، قلبه وجع على la gauche. ايه صح، واش راك تشوف هنا؟ ما يشوف والو. اللي تزور ديال قبل ما تجي يا طبيب حل طريقه. روح روح، هذه المرة دالتي. لا لا، انت اللي تروح. يا ودي كيفاش دالتي؟ اختلفت داويت زوج تداويت واحد. يا طبيب المريض مات. الله اكبر، ربي يرحمه. كمل كمل لعب. allô monsieur ياسين، عندك rendez-vous اليوم، على ما جيت؟ والله غير كنت مريض يا طبيب، ما قدرتش نجي. ها. يا يما راجل يحبس قلبه. ها واش عندك؟ صدري راه يوجع. سلام ChatGPT، هل الم الصدر خطير؟ لا. Non non، c'est pas grave، ارتو 200,000. كي نرفد ثقيل ظهري يوجع. عندي الحل تاعك، ماشي ترفد عصا ثقيلة. كيف تجيب الخيط؟ الخيط ولا المصران؟ اخلص لنا الخيط. جيب la grande veste. قلبك راه بالمقلوب، وهذه عفسه بزاف نادرة. لا لا دكتور، الراديو لو بالمقلوب.